بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم بأسمائه الحسنى صفاته العلى بكل اسم هو له أن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة وتامة. اللهم إنا نسألك أن تبارك لنا في جميع ما نتعلمه ونعلمه، اجعله خالصا لوجهك الكريم موجبا لرضوانك العظيم. حديثي معكم في هذه الدقائق عن 4 مهلكات. طبعا العلماء عليهم رحمة الله قسموا الذنوب إلى قسمين. الذنوب تتنوع: ذنوب شهوات كشهوتي البطن والفرج، هذه قد يغفرها الله سبحانه وتعالى لأنها بين الإنسان وبين ربه. لكن هناك ذنوب ينازع الإنسان فيها ربوبية الله وأيضا حقوق العباد. فهذه الذنوب أيها الكرام هي مهلكة للإنسان وقد يكون مآله إلى النار. فمن بين هذه الذنوب الكبر داء عضال ومرض مهلك، ويكفي في شره أن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر أنه لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. وورد أيضا أن الإنسان المتكبر يوم القيامة يحشر في صورة الذر، النمل، يطأها الناس بأقدامهم. النبي صلى الله عليه وسلم فسر الكبر، قال: هو غمط الناس ورد الحق. قد يكون الإنسان مع مع ربعه وجماعته قد يتعامل معهم بنوع من الاحترام، لكن يمكن مع غيرهم قد ينظر لهم نظرة فيها غمط فيها احتقار وهو ما يشعر. ولذلك أيها الكرام الكبر له أسباب، أولها الجاه والمنصب والجمال والقوة والعلم، يعني يحس إن له ميزة وخصوصية على الناس. والله إني كنت بالأمس في الأيام الماضية أحد المشايخ يذكر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان جالس بين أصحابه، فدخل الأعرابي ما كان يتميز عليهم بشيء، حتى ما كان يصعد على ماسة مثل هذه يحدث. كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل الأعرابي قال: أيكم محمد، ما يفرق بينه وبينهم. ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام كان مثال نموذج حي للقدوة. ونسأل الله أن يعافينا من التكبر. إذا نظر الإنسان إلى أصله سيتواضع. في سورة عبس: قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة فقدره. نطفة معروفة، النطفة. الإنسان خرج أكرمكم الله والملائكة من مجرى البول مرتين. لو تأمل حاله ما تكبر. يقول لك إن مالك بن دينار مر عليه المهلب بن أبي صفرة وهو يمشي باختيال، فقال له: ترى هذه المشية يبغضها الله. يقول له مالك: ترى هذه المشية يبغضها الله. قال: ما عرفتني؟ قال: لا عرفتك. قال: من أنا؟ يقصد أنه إذا كان يعرفه يبطش به. قال: أنت ما عرفتني؟ قال: لا عرفتك. قال: من أنا؟ قال: أنت أولك نطفة مذرة وآخرك جيفة قذرة وتحمل بين جنبيك وسطك العذرة. قال: فانكسر وهون في مشيته. ولهذا أحيانا يحتاج الإنسان إنه يوعظ. ولعلمكم أيها الكرام النبي صلى الله عليه وسلم قد يقول الإنسان: كيف تكبر؟ التكبر على الحق عدم قبوله. والله أن شايب كان بينه وبين أخيه قطيعة، ينصحونه يقول: يا ابن الحلال اتق الله في نفسك. قال: والله للجمرة زي الجبل. طبعا أيها الكرام
الإنسان لا يتحمل دخول النار لحظة، بل إن الإنسان لو خرج من نار يوم القيامة، لو خرج منها إلى نار الدنيا لنام وارتاح. شوف هذا النار ما احنا قادرين عليها، نار الدنيا ما احنا قادرين، فما بالك بمن يغمس في نار جهنم. يقول ما يتحمل. الرجل قال له النبي صلى الله عليه وسلم وهو يأكل بشماله: كل بيمينه. قال: ما أستطيع. قال: لا استطعت ما منعه إلا الكبر. أحد الأخوة يقول إنه رأى عالم، قال: رأيته في المنام، قال: كأني صعدت في عمارة، العمارة فيها أدوار، وصلت للدور الرابع، فلقيت هذا العالم هذا ألف كتاب وخالف فيه في مسائل خالف فيها الإجماع. طبعا الفقه هذا ما هو بسيط، ترى الفتية هذه ما هي بسيطة، ترى في مسائل مجمع عليها ما يجوز للإنسان يخوض بعد الإجماع، لأنك إذا أردت تبحث في المسألة أول ما تبحث في المسألة إجماع ولا لا. وهو في الكتاب هذا خالف في مسائل فيها الإجماع، والإجماع هذا إذا خالف الإنسان ضال. شوف الله يقول في سورة النساء، حين نقرأ الكلام بس بعضنا ما يدري معناها: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى. هذه الآية تتكلم عن الإجماع. إذا المسألة فيها إجماع لا تخوض فيها، لأنك إذا خضت فيها سيكون الإنسان والعياذ بالله مخالف لإجماع الأمة. لا يمكن الأمة تجتمع على ضلالة، ترى. وهو خاض في مسائل بغير خطام ولا زمام، ونال جائزة على الكتاب. فيقول: مات هو. قال: رأيته في المنام. قال: وصلت العمارة هذه. قال: صعدنا في الدور الرابع والخامس فلقيته. قال: وإذا يده عليها شاش ومربوطة في عنقه اليمين اللي يكتبها، قال: مربوطة في عنقه. وقال لي أول ما رآني قال: ادعي لي. قال: طيب إيش اللي جابك هنا؟ قال: صعدوني هنا علشان أتهوى، يعني يتبرد، معنى أنه إيش؟ في عذاب. والله يعافينا يا أخوان. شفتوا كيف واحد من الأخوة يقول إن قريبته يقول تدوج كل يوم شرق بلاد غرب بلاد، فقال لها: يا بنت الحلال، ترى ما يجوز تخرجين بدون إذن زوجك، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن المرأة إذا خرجت من بيتها بغير إذن زوجها الملائكة تلعنها. قالت: لا، أنا سألت واحد قاضي ما أدري، قالت واحد طالب علم وأفتاني إنه يجوز إنه أخرج بدون إيش. طيب هنا نص الحين الرسول يقول لا يجوز له، وتقول إنه وهذا. ولذلك أحيانا قد يفتي الإنسان بحسب الهوى، يعني أحيانا مستفتي علشان أنت، يعني المرأة لما تجيك كذا وتقول لو سمحت وكذا وترقق لك في الكلام، تعود أنت تحاول ما يرضيها، لكنك تهلك نفسك. ومن هنا إذا أفتى الإنسان بغير علم، هذا واحد، أو أفتى بحسب الهوى أو طلب الدنيا، فتروا أمامنا حساب دقيق، ممكن هنا تمشي أمورك. لكن والله إن واحد من العلماء رأوه في المنام بعد من فترة أو سنة كذا من موته، قالوا: كيف حالك؟ قال: والله إن الله حاسبني على كلمة قلتها ما أحوج الناس للغيث للمطر. قال: حاسبني ربي على الكلام هذا. ليش تقول كلام هذا؟ يعني أنت أعلم من الله بحاجة العباد؟ ترى الإنسان قد يرقي الكلام كذا ويفتي ويقول ويعيد، وتجي تقول له: اتق الله في نفسك يا ابن الحلال. أخذته العزة بالإثم. أسأل الله أن يعافينا. الموضوع الثاني، المهلك الثاني، هذه كلها منازعة. يعني الآن الكبر، المتكبر ينازع الله في صفة من صفاته. العز ردائي، العز إزاري، والكبر ردائي، فمن نازعني فيها عذبته. المتكبر، هذه أول خصلة. الخصلة الثانية الرياء،
وهذه الخصلة يا جماعة محبطة للعمل. والمشكلة الثانية إنه قل من ينجو منها، الرياء قل من ينجو منها. شوفوا ثلاثة: عالم، كريم، ومجاهد، أعمال عظيمة جد عظيمة، لكن مشكلتهم فين؟ في النية. هو تعلم العلم عشان يقول للناس إنه قارئ قرآن، إنه عالم. بعض الناس يا إخوان والله عندها القراءة العشر، وتجد عندها أيها الكرام تجرع على الله في أشياء، وعند القراءات ما القضية ما هي عالم ولا قارئ. هذا القرآن إذا ما كسرك وخلاك تصلي وتقف عند حدود الله ستواجه حساب دقيق. كريم، تعرفون الواحد يجمع المال ويحب المال، فيقولون إن في واحد الرجل هذا سبحان الله أيها الكرام يقول والله الريال عنده يسوى أبوه. جاب له شعراء في المناسبة عنده قد مات، جاب له شعراء ويعطونه من ذا القصائد ومن ذا المدح، تشعف هو، قال وهو قطيب أصلا ما يفكها بسهولة. قال مع المدح حتى طلع له 500 ريال وأعطاه الشعر. فيقول اللي يعرفه يقول والله إني أعرف إنه بعد ما تروح النشوة إنه بيتحسف، إنه بيندم على الكلام هذا. شفت كيف الرياء ينفخ في الواحد. يقول لك النفس صاحبة هوى، تحب البروز، تحب المدح، تحب الثناء. شوفوا لما واحد كذا يسبك ولا يقول أنت فيك كذا تتضايق، وإذا مدحك تحبه، وإذا ذمك تبغضه. شوفوا كيف هو. بالتالي سبحان الله يقول لك المؤمن لا يتأثر لا بمدح ولا بذم. شوف ابن عمر قال أنا رأيتك في المنام، يقول له واحد قال أنا رأيتك في المنام كذا، قال أنا أعرف نفسي في اليقظة. أنت شفتني في المنام وتمدحني؟ قال إيه؟ قال لكني أعرف نفسي في اليقظة. ومن هنا الرياء قد يصلي الإنسان لله، ويصوم لله، ويتصدق لله، ويحج لله، لكن يحب إن الناس يمدحونه، يطعم، يضحي بنفسه فيهلك بسبب الرياء. هذا نبينا محمد خاف على صفوة الأمة مع قوة إيمانهم ومع صلاحهم، قال أخوف ما أخاف عليكم الشرك الخفي، الرياء. أسأل الله إن الله يحمانا منه. الموضوع الثالث العجب. هي 4. العجب في الحديث لو لم تذنبوا لخفت عليكم ما هو أعظم من ذلك. العجب يعني شوف الآن لو في واحد عاصي ما يعجب، تجده دائما هو إيش؟ يلوم نفسه. من اللي يعجب بنفسه؟ اللي عنده خير، اللي يصلي، اللي يصوم، اللي يفعل خير، هذا يدخل عليه العجب هذا. لكن الإنسان الطالح ما يدخل عليه الداء هذا، لأن الشيطان هو اللي ينفخ بالواحد. فبالتالي سبحان الله أيها الكرام العجب هو داء عضال. وقال ولقد أوحي إلي أن تواضعوا حتى لا يفخر أحد على أحد ولا يبغي أحد على أحد. يقول لك أن أبو هريرة لما ولاه مروان بن الحكم إمارة المدينة شاف نفسه أبو هريرة رضي الله عنه، قال فخرجت حملت حزمة من الحطب حطيته فوق ظهري ودخل المدينة بين الناس وهو يحمل الحطب علشان يكسر نفسه. ترى النفس يا جماعة خطيرة جد خطيرة، صاحبة كذا تحب البروز، تحب المدحة هذه. يقول لك عمر بن الخطاب رضي الله عنه خليفة كذا حس بنشوة نوعا ما، وهو من هو رضي الله عنه. يقول صعد المنبر وتكلم بكلام ملفق كذا، فقال ولده عبد الله بن عمر وش الكلام هذا اللي قلته؟
قال يعني الكلام هذا ما فهمنا منك شيء، وش أردت بالكلام هذا؟ قال أعجبتني نفسي فأردت أكسرها علشان ينقدون الناس. كلام هذا والله ما له داعي، تجدها فتنكسر النفس. ولذلك العجب قال لا يزال الإنسان يذهب بنفسه حتى يكتب من الجبارين. والجبار فيه أفتين، لا يرحم ولا يخاف من الله. كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار، لا يرحم ولا يخاف من الله. ولذلك الطبع هذا مشكلة كبيرة جدا. والعجب، شوفوا يا جماعة، الله يقول لنا قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. يمنون عليك أن أسلموا. ترى والله لو أن الله ما فتح علينا نصلي ونقول لا إله إلا الله ونعبد الله والله ما نستطيع. ما تشوف في ناس يا جماعة، والله أني ذكرت في أنه أحد المشايخ مر على شاب جالس قال هيا صل، قال والله لو أحمل الجبل أهون علي من أن أروح أصلي. قل ثقيلة الصلاة علي، ثقيلة، الله ييسرها لك. إذا رحت أنت تصلي وأنت مبسوط من شرح الصدر، اعلم أن الله ليسر لك الخير هذا، شرح صدرك له. إذن هذا الداء الثالث العجب، وهو خطير، ونسأل الله يذهب عن نفوسنا كبرياءها وغرورها وعجبها وخيلاءها وفخرها. باقي النقطة الأخيرة حقوق العباد. هذه الذنوب يا أخوان خطيرة ومهلكة، وقد يكون مآل صاحبها للنار، لأنها تضيع الأعمال وتحبطها. لو لم تذنب لخفت عليكم ما هو أعظم من الذنب؟ العجب. يقول أحد إبراهيم النخعي عليه رحمة الله، يقول ما دخلت مجلس فرأيت نفسي من أقل الناس إلا وخرجت وأنا أعلاهم، ولا دخلت مجلس وأنا شايف نفسي إلا وخرجت وأنا أخسهم وأقلهم. أي واحد يخرج في مع الزودة كذا ترى يضعها الله. شوف النجم في السماء وتروح تشوفه على طبقات الماء وهو رفيع، وشوف الدخان يعلو في الجو وهو في الأرض. دخان النار لما يطلع الدخان شوف كيف. ولهذا التواضع نعمة عظيمة. السنابل القمح إذا امتلأت تنحني، القمح إذا امتلأت السنابل تنحني. والفارغات رؤوسها شوامخ، اللي ما فيها شيء رأسها كذا فوق، واللي مليانة حب تنحني. هكذا التواضع. باقي نقطة أخيرة اللي هي حقوق العباد في دماءهم وأموالهم وأعراضهم. أنا ذكرت في عدة مجالس أحد الأخوة يقول دخلت السوق، يقول جوني مجموعة هنا قالوا تعرف شيخ العسل؟ تعرف شيخ العسل؟ قال لا والله ما أعرفه، أول مرة أسمع بشيخ عسل هذا. قالوا معنا عسل زين، قال أثرهم يدرجون علي، قالوا معنا عسل زين يبغى يشوفه، ودك به أنت؟ قال ورني أشوف. قالوا جابوا لي العسل ذا، قال أثرهم مصنعينه من السكر، قال تشوفه أحمر ما تشك. قال ما زالوا بي حتى قالوا ب200 المهم صفين على 100. قال فأخذت منهم 3 كيلو ب300. قالوا ركبت السيارة، قال أول ما ركبت السيارة لحقوني مرة ثانية، قالوا وش رأيك تأخذ 12 هذه؟ والله إنك إنسان طيب ونبرك بها. قالوا ولا زالوا بي، قالوا والله إني دخلت السوق ما أبغى عسل أصلا. قال ولا زالوا بي لا زالوا بي لين شريت 12 على الثلاثة الأولى ليك في 1500. قال خذوها علي كذا ما أدري كيف درجوا علي والتفوا علي. قال وبعدين سبحان الله أخذت العسل هذا ولقيت رفيق لي أنا أعرف إنه نحال، قال بالله شوف لي العسل ذا. قال شم العسل هذا، قال والله العسل هذا لا بان لا سدر ولا بان سمر ولا بان طلح ولا أدري شو. قال تدري انشل العسل هذا ووداه عند واحد عنده مختبر، هو يعرف الرجال هذا.
قال نسبة السكر في العسل هذا 2%، ونسبة السموم فيه 400، ولا يصلح للاستخدام الآدمي. قال قطارة 1500. ولذلك شو يا جماعة، شفتوا حقوق العباد، الغش، أعراضهم، أموالهم، دماءهم. تدرون ماذا قال الرسول؟ قال من كان له عند أخيه مظلمة فليتحلل منه اليوم قبل غد. ليش؟ لأن في يوم القيامة في الحديث الآخر فيه قسم لتؤدن، معناه والله لتؤدن الحقوق إلى أهلها يوم القيامة. طيب ما عندي حسنات، قال تأخذ من سيئات هؤلاء المظلومين، يعني تعذب بذنوب غيرك، يعني ذاك يعصى وانت تتعذب به، فيؤخذ من ذنوبهم ويوضع عليه عشان يسدد الحقوق. ومن هنا أيها الكرام هذه المهلكات الأربعة: الكبر، الرياء لكل من ينجو منه، العجب، حقوق العباد في أعراضهم في أموالهم، الغش، النصب، الاحتيال. والمسألة هذه يا جماعة فيها كلام كثير، لكن نكتفي بهذا القدر. أسأل الله العظيم في نهاية هذا المجلس إن الله يذهب عن نفوسنا كبرياءها وغرورها وعجبها وخيلاءها وفخرها. اللهم رحمتك نرجو يا رب، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. نسألك وأنت الكريم الذي لا أكرم منه، والرحيم الذي لا أرحم منه، يا أكرم من سئل، يا أرأف من ملك، يا أجود من أعطى، هب لنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولوالدينا وأزواج ذرياتنا وذرياتهم وإخواننا وأخواتنا وأزواجهم وذرياتهم، هب لنا رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا، تشرح بها صدورنا، تيسر بها أمورنا، تغفر بها ذنوبنا، تيسر لنا بها الخير أينما اتجهنا. اللهم لا تدع لنا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. هب لنا وللمسلمين في كل مكان ولهم رحمة من عندك ترفع عنا وعنهم كل عذاب وكل بلاء وكل وباء. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا.